السلام عليكم ورحمة الله. نكملوا la série ديال les cours اللي كنا بدينا ديال ال contrôle de gestion. دابا ندوزو la série ديال les exercices، ولكن قبل ما نبداو le premier exercice نديرو واحد ال rappel، نديرو فيه واحد récapitulatif ديال le budget des approvisionnements. Donc هاد ال budget des approvisionnements اش فيه؟ فيه deux parties، فيه la consommation régulière sur une période، يعني كي تكون عندنا واحد la période فيها هذيك ال consommation مقاده، بحال مثلا كان عندنا كنكونسوميو في كل commande 400، كتكون هذيك 400 مقاده. شنو اللي كيكون الفرق فيها؟ كتكون فيها la budgétisation faciale و les prévisions normales، يعني ما كيكونش واحد التغيير اولا واحد le risque sur le long terme. وفي la partie الثاني هذه ما كنديرو فيها والو، حنا on s'intéresse sur la deuxième، هي la consommation irrégulière sur une période. Là, le problème, c'est que la consommation diffère et fluctue d'un mois à l'autre. Donc, l'entreprise peut choisir entre deux méthodes de gestion des stocks. هنا كناخذ بعين الاعتبار la fluctuation ديال la période. كتكون عندنا مثلا كناخذ l'environnement externe، كناخذ l'inflation en considération, etc. هنا on peut choisir entre deux méthodes. La première هي كنكومونديو واحد la période اولا واحد la quantité constante avec des périodes variables durant ديك l'année. وهنا في la méthode الثانيه période constante avec des quantités variables. هنا شنو هو كيكون عندنا؟ quantité constante هي ديك 400 اللي قلت لكم مثلا، في كل ما كيسالي stock، ما كنشوفوش مثلا كل 3 jours ولا كل شهر كنكومونديو. وقت ما سالات ديك 400 كنعاودو نكومونديو 400 اخرى، يعني quantité constante ما كتبدلش. كل ما سالا، واخا تسالي حتى في عام 10 سنين، عاد نكومونديو ديك 400، كنبقاو نكومونديو 400. اما في الثانيه كنكومونديو مثلا chaque mois، كنكومونديو chaque mois des quantités différentes. نقدروا هاد الشهر قدتنا 400، الشهر الاخر 500، ولكن chaque mois. شنو هو le risque هنا؟ هنا هو نقدروا نطيحو في واحد la rupture. هذيك la rupture éventuelle هي اللي خاص ايفيتيها الشركه. صافي، كنا هضرنا على le modèle de Wilson، كنحسبو فيه N وكنحسبو فيه Q. Q هي هادي، ها العلاقه ديالها، و N هي شحال هي la période اللي غنكونسوميو فيها ولا اللي غنكومونديو فيها. Donc ندوزو l'exercice d'application. كانوا عاطينا واحد la société عندها واحد stock initial فيه 350 unités، ياك؟ وطلبوا من وقالوا لينا في les données la livraison et doit être avoir 2 mois avant la rupture او لا avant انها تسالي ديك la commande الاولى، و le stock de sécurité d'un mois. Stock de sécurité انه هو داك stock اللي ما كنقربوش ليه durant ديك la période اللي كنكونسوميو فيها. Donc نبداو على بركه الله. اول حاجه كنديرو هي كنحسبو N وكنحسبو Q. N هي C fois t، اللي هي حنا انا كانوا عاطيني les données، le coût de passation de commande. نرجعو les données ديالنا، كنجي انا غير كنعوض. شنو هي؟ C fois t على 200 fois chiffre d'affaires. ال coût de passation، pardon، هاد le coût de passation de commande اللي هو 138، عاطينو ليا في les données. 200 كاينه في la relation. هاد 109 200 راه هي C، la quantité en valeur. نمشيو بشويه بشويه. ها هي la quantité en valeur اللي هي 50 fois 2184، 2184. نجيو نحسبو ال N. فاش عوضنا لقينا بلي N كتساوي 6، يعني on va passer 6 commandes، 6 ديال les commandes في هذيك l'année ولا في ديك ال période. Q هي 50 fois 2184. La quantité en valeur هنا هو ال prix unitaire ديال كل article في ديك la commande. وهنايا Q اش كتعني لينا؟ 50 fois 2184. 2184 هي شحال غنكومونديو في كلشي، ال quantité كامله، المجموع ديال دوك les commandes. بحال دابا 6 شحال غنكونسوميو منها من article، و50 هي ال prix unitaire ديال كل article. صافي، tout simplement كنعوضو 50 fois هاديك 2184، عطاتنا هادي، حطيناه هنا. 9 راه هي ال coût de passation de commande. Le lot en quantité هي 2184 على 6. 6 شناهي؟ هي le nombre de commandes، باش نعرفو كل commande شحال يكون فيها من article. هذا هو l'intérêt ديالها. Donc le lot en dirhams كيساوي لينا هذيك 364 fois 50 prix unitaire، عطاتني 18200، يعني 18200 درهم بشحال غيتقام عليا كل commande. Donc ندوزو للجدول باش نفهمو مزيان. هنا اش درنا؟ Quantité constante في période irrégulière. هنا اذا اشنو اختارينا من هادو؟ Quantité constante avec des périodes variables، la méthode الاولى اللي اختارينا. Donc نجيو للجدول، عندنا stock initial 350 في n moins un هادي، ياك؟ ما كونسومينا ما والو في جونفي اولا في العام اللي قبل، ما كونسومينا والو. يعني شحال يبقى عندي في stock final؟ 350. غنكومونديو شي حاجه؟ ما غنكومونديو والو. نجيو ل janvier، janvier 200، ال consommation ديالها مناش غادي نكونسوميوها؟ من ديك 350. Donc ديك 350 حيدنا منها 200، شحال يبقى؟ 150. Donc هنا نقدروا نطيحو في واحد la rupture. اش كنديرو؟ كنكومونديو الاولى، كندوزو la commande الاولى. ها ال commande الاولى. ملي كندوزو la commande الاولى اش كنديرو؟ هذيك 150 زائد 364 هي اللي كنحطوها في stock final. كتولي عندنا 150 اللي بقات عندنا زائد داكشي اللي كوموندينا، اللي هي شحال؟ 364 نزيدو عليها 150 هي 514، كنحطوها في stock final. هاد la commande غندوزوها في واحد شهر 12. هادي date de commande و date de livraison باش تجينا في واحد جونفي. علاش؟ قالك la livraison doit être avoir 2 mois avant. حنا ملي كنجيو لهنايا سميتو كنحطو في livraison واحد جونفي خاص تكون عندنا la commande، يعني واحد شهر 12 خاصنا نكونو دوزنا la commande. Pardon، هنا ماشي 2 mois، غير un mois، باش تكونوا في بالكم، غير un mois هنايا. ها زيد ندوزو للثانية، فيفري 150. هاديك 364 زائد 150 اللي هي 514، كنقصو منها consommation ديال فيفري اللي هي 150. ها هي، نقصو منها 150، عطيني 364. ها هي l'entrée، ما غنديرو والو، غنخليو والو، ما غنكومونديو حتى شي حاجه. ها هي خليتو خاويه. Stock final بقات عندي 364. في مارس كذلك، مارس ال consommation ديالو 300، يعني شحال يبقى ليه في stock؟ 364، 64 pardon. Donc غنكوموندي ولا لا؟ خاصني نكوموندي. ملي نكوموندي 364 نزيد عليها هادي ونحطها هنا في stock final. ها بدينا كنفهمو دابا. امتى ندوز هاد la commande؟ في 19 فيفري. خصني نرجع بشهر، ديما نرجع بشهر. و la commande باش توصل عندي في 19 مارس خصني ندوزها بشهر قبل. Donc انا دابا بخير. خصني نعرف دابا هاد 19 منين جاتها، 19 منين جبتها انا. Donc هاديك 19 منين جبتها؟ كنجي نشوف هذيك 19، هذيك 64 شحال تبقى ليا، حيت دابا ما عرفت شحال فيه، 30 يوم، ياك؟ كنجي نشوف ديك 64 حبه اللي في stock شحال دير ليا من نهار. العلاقة ساهله، كناخد ديك 64 حبه كنضربها في 30 يوم وكنقسمها على 100. ها هنا اش تعطيني؟ كتعطيني هي 96 على 5 اللي هي شحال؟ 19.2، اللي هي عطاتني 19 يوم اللي غيبقى عندي فيها داك les articles قبل ما يساليو. Donc انا في هذيك 19 تتسالي ديك 64 حبه عاد غنكوموندي. من نكوموندي مثلا ملي خاصني نتليفرا في 19 ماي، في مارس خاصني نكون دوزت ال commande بشهر قبل. هادشي كيتلف ولكن راه ساهل مع les exercices كيساهل. Donc avril. من هذيك 328، 428، نحيدو منها 100، بقات 328، ما نكوموندي والو. كذلك في ماي نزيدو ل juin، كانت عندي 248، حيدنا منها 100، بقات 148، donc خاصني ندوز commande. كذلك نفسها، كنجيو نديرو نفس العلاقة اللي درنا 64، اللي هي هاهي 148. donc انا راه فوات ديك 44 يوم. اش كنجي ندير؟ كندير في الاخر ديال الشهر، في الاخر ديال كل شهر خاصني نكوموندي. في الاخر ديال الشهر مارس خاصني نكون كومونديت باش الاخر ديال هاد الشهر تكون جات عندي la commande. كذلك هو مثال بالنسبة ل juillet، هنا ما نكوموندي والو، اوت ثاني ما نكومونديش. بقاو عندي ثلاثة ديال les commandes نفسهم، يعني الاولين شحال دوزنا؟ واحد، جوج، ثلاثه، ثلاثة ديال les commandes. حتى هنا دوزنا ثلاثه، يعني ستة ديال les commandes. هاد الستة فين بانت لكم في الاول؟ هي اللي حسبنا. donc الا خرج لكم les commandes كيساويو ستة ديال les commandes، وفي الاخر هنا ما كنديرو والو حيت ما عرفناش في le mois suivant شحال غنكونسوميو. داكشي علاش ما عرفناش واش غندوزو commande ولا لا. الا دوزتو ستة ديال les commandes راه عرفوا بلي انكم غاديين مزيان. donc الا وصلتي حتى لهنايا ما تنساش معاك like و abonner، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.